رح أضل أحكي عن أكلاتنا الفلسطينية، ونحن على فكرة مش بس أكلاتنا زاكية، لسه كمان حلوياتنا لا يعلى عليها، اليانسونية. ويا عيني على هيك يانسونية. أول شي بدنا ننقع اليانسون الحب بمي مغلية ونتركها لتبرد شوي. وبوصفتي بستعمل السميد الخشن، شوية طحين منخول، سمسم محمص، حبة البركة، ينسون مطحون، وحليب مجفف، خميرة، والخميرة أكيد بدها سكر لتتفاعل، رشة ملح، ومنخلط. وتدريجياً منضيف زيت الزيتون ومنبس السميد ومنفركه بإيدينا منيح بهالشكل لحتى يصير عنا رطب مثل هيك. بعدين رح نضيف خليط اليانسون الفاتر تدريجياً، بس لا تنسوا حبوب اليانسون اللي نقعناهم كمان. رح نضلنا نعجن ونعجن لمدة تقريباً دقيقتين ثلاثة. بصينية مدهونة بالطحينية من كل الجوانب رح نفرد العجينة، وبنفردها بسماكة 2 سنتي مش أكتر. زبطوا الأطراف وخلوا سطحها أملس يا جماعة لحتى